السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد في قناتكم ابخوندغ افيك سهام. كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال وفي صحه جيده. اليوم ان شاء الله في المحتوى ديال هذا الفيديو هذه غادي نخدموا لا باج 20 بالبروغرام ديالكم ديال الخامس ابتدائي ميز ابرونتيساج اون فرونسي. اذا اليوم الدرس ديالنا كيتعلق بلورتوغراف لي زاكسون. اذا حنا مازالين في الكونسوليداسيون حيت هاد لونيتي الاولى عباره على لي زيفالواسيون اي لي كونسوليداسيون، يعني ريفيزيون ديال داكشي اللي قريتو من قبل وهذا. الوغ لي زاكسون غنبداو بجوبسيرف اي جو ديكوفر، نقراها ونجاوبو على التمارين. J'observe et je découvre. A. C'est la rentrée. Tous les élèves sont présents. C'est un jour de fête. B. Hamid et son frère sont absents. Dit Amine à la maîtresse. C. Je prends mon goûter dans la cour de récréation. Alors, نبدا دابا نشرح هاد لي فراز. A. C'est la rentrée، يعني هذا الدخول المدرسي. Tous les élèves sont présents، يعني التلاميذ كاملين حاضرين. C'est un jour de fête، يعني هذا واحد النهار ديال لا فيت ديال الحفلة. حميد et son frère sont absents، يعني حميد والأخ ديالو غائبين. دي أمين à la maîtresse، شكون اللي قال هاد الهضرة؟ قالها أمين. لما قالها لا ميتريس. C'est je comprends mon goûter dans la cour de récréation. Je prends, ماشي je reprends. Je prends mon goûter dans la cour de récréation، يعني كناخذ الكوتي ديالي، يعني كسكروط ولا داك الوجبه اللومجه اللي تناكلو كنديوها معنا للمدرسه ولا فين كناخذها ولا فين تناكلها في لاكور، يعني في الساحه ديال المدرسه. لا كور دو ريكرياسيون، الساحه اللي تنلعبوا فيها. فوالا اول تمرين قال لك observe les lettres en couleur, que remarques-tu؟ les lettres en couleur يعني هاد الحروف اللي مكتوبين باللون البنفسجي، صافي بالفيولي. لو فيولي هو البنفسجي القوقي. الوغ مال هادوك الحروف هادوك شنو فيهم؟ شنو الحاجه اللي كنلاحظوا على ان فيهم واحد الشريطه من فوقهم، ياك الشريطه ولا واحد هنايا بحال هنايا كاين واحد الشابو. دونك شنو غادي نقولوا؟ جو remarque qu'il y a des traits، ياك دي تري هي شرطه، صافي. دونك غنقولوا je remarque qu'il y a des traits. صافي. alors قال لك comment t'appelle-t-on ce petit élément placé sur ces lettres؟ شنو كنسميو هذيك الشريطه اللي كتكون من فوق دوك الحروف؟ كنسميوها accent، صافي كنسميوها l'accent. donc on l'appelle un accent. صافي. est-ce que ces accents sont identiques؟ يعني قال لك واش هاد لي زاكسون، هاد الشريطات اللي كاينين هنايا فوق هاد الحروف واش هما ايدونتيك يعني واش متشابهين، واش بحال؟ نو ما متشابهينش. هادي شوفوا هادي غاديه لهاد الجهه هكا، هادي عاوتاني اللي كاينه في هاد الاو كاينه هكا جاي ديال هاد الجهه، كاينه عاوتاني هادي دايره بحال هكا بحال شي شابو، كاينه هادي كتشبه لها، فهمتوا؟ يعني كاين ماشي ايدونتيك. دونك غادي نقولوا ils ne sont pas identiques. ياك alors نقراو دابا جو retiens. l'accent est toujours placé sur les voyelles à l'exception du y. l'accent فين كتكون فوق les voyelles، d'accord. les voyelles هما a o i e u y، ياك يعني كتكون دائما فوق les voyelles من غير la voyelle y، ياك. il existe 3 types d'accent، كاينين 3 الانواع. l'accent aigu comme dans école، هي هذه l'accent aigu، هي ديك الشريطه اللي عاطيه راسها لهاد الجهه، صافي هكا. l'accent grave هي اللي دايره هكا، هي هذه. comme dans père اللي كاينه بحال père.
لاكسون سيركونفلكس كوم دون فيت، يعني هي هادي هاك دايره بحال شي شابو صافي. اذا هادي سميتها ايغو، هادي غراف، هادي كتسمى سيركونفلكس. اذا جو مونطرين كلاس لي مو سولون لور تيب داكسون. عطاونا هنايا واحد الكلمات وهنا عطاونا اكسون ايغو، اكسون سيركونفلكس، اكسون غراف. اذا بويم عندها هكا، اذا هادي راها غراف، اذا نكتبها هنا. ديكتي، شو ديكتي كيفاش دايره الاكسون هكا، اذا هذه كتسمى ايغو، غنكتبها هنايا. اتر، شتو هذه دايره هكا داك الشابو، اذا الشابو هي اللي كتسمى سيركونفلكس. écrire غنكتبها في ايغو، دونك écrire. mettre غادي نكتبها في سيركونفلكس حيت دايره بحال الشابو. complète هادي غراف بحال بويم. فوالا ندوزو للتمرين اللي موراه. complète avec l'accent qui convient. اذا هنا عطاونا واحد الكلمات حنا غادي نزيدو لهم لي زاكسون. الوغ هادي ايتي هكا كتكتب ايتي بجوجهم ايغو. تيت كتكون هكا بالاكسون سيركونفلكس. كولير، لا كولير بالاكسون غراف فوق الاو. hôpital بالاكسون سيركونفلكس. gâteau اذا هذه اكسون حتى هي سيركونفلكس. مير بالاكسون غراف فوق الاو. صافي. اذا قرينا تمرين 86 7 ديال جو ميفالو مي لاكسون كي كونفيان لا او il faut، يعني نعطيونا واحد 3 ديال الجمل وحنا غنزيدو لي زاكسون اللي كاينين في دوك الكلمات. لي زيليف اذا عندي هنايا اكسون ايغو وهنا اكسون غراف. range les livres sur les étagères اذا هنايا اي جير، هنايا اكسون ايغو والاخرى اغراف. لا بيبليوتيك كاينه هنايا اكسون غراف. du quartier est très حتى هنايا كاينه اكسون غراف est très joli. où se trouve la clé de la salle des fêtes. où عندنا هنايا اكسون غراف. se trouve la clé هي الساروت de la salle des fêtes هنا اكسون circonflexe. donne un mot pour chaque type d'accent. اذا هنايا حنايا غادي نعطيو دي مو من عندنا ياك. الوغ مثلا اكسون ايغو نقدروا نقولوا ايفالواسيون مثلا ايفالواسيون صافي. اكسون سيركونفلكس كاينين بزاف مثلا لا فيت. و اكسون غراف نقدروا مثلا نقولوا جو سي با نقدروا مثلا نقولوا سيليبر صافي سيليبر. فوالا مي شيغ زيليف، نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان معايا هذا الدرس هذا. نتمنى لكم التوفيق والنجاح. اذا نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي مع دروس جديده باذن الله. au revoir mes chers élèves.